17/5 احنا طلعنا بالجملونات، بقينا تقريبا 35 يوم وخصصوا لنا هنا، جينا لحد الان. يعني مد اليوم هسه اذا عندي بيت مثلا بالموصل ارجع، واذا اكو مي بالموصل ارجع، واذا اكو حركة عمل هم بالموصل هم ارجع.